حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى من الله الحبيب الحنين تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا سعداء يا ربي في حياتكم. اليوم إن شاء الله بإذن الله تعالى نقدموا واحد العصير اللي هو عامر بالفوائد، فيه واحد الفوائد عجيبة للصحة ديالنا، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا راضيين علينا وراضيين على هذه البركة البسيطة اللي كنشاركوكم معنا فيها جزء من الحياة ديالنا ومن اليوميات ديالنا، وتدعمونا وما تبخلوش علينا بالدعوات الخير، بال abonné ديالكم، بالتعاليق ديالكم، تنجح القناة ديالنا ان شاء الله باذن الله تعالى. ان شاء الله ونبداو على بركة الله. l'avocat فيها واحد الفوائد كما كنعرفوها عجيبة، وغنزيدو معاها ان شاء الله ثلاثة المكونات، جوج المكونات عفوا. غنزيدو الشوفاج اللي هو كما كنعرفوه مالي بالفوائد، باش يجينا العصير حلو ما عاديش نعملو له السكر. وغادي نزيدو معاه 5 الحبيبات د التمر ان شاء الله تعالى. انتم اختيار ديالكم، الا ما كنتوش كتبغيو التمر ولا ما كتحطوش التمر عملوا السكر، كيبقى داكشي اختياريا. انا كنفضل العصير بلا سكر، كنفضل نعمل له بحال التمر ولا الزبيب، شي حاجة اللي هي طبيعية، وكنحيد السكر نحاول نحيد السكر جانبا. هاد العصير كيجي غزال ما شاء الله، اللهم بارك، كيجي فن فن. كما كنعرفوا الفائدة التمر هي شي حاجة عظيمة. انتم عملوا له القياس اللي باغيين نتوما، سوا الزبيب ولا التميار ولا شي حاجة. حنا عملنا له 5 الحبيبات التمر باش ما يجيناش باسل وفي نفس الوقت ما يجيناش حلو ويكون فيها فائدة ان شاء الله باذن الله تعالى. العصير اللي كنعرفوا الفوائد ديالو صحية، الفوائد ديالو صحية بزاف بزاف، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تدعمونا وتتبعونا بدعوات الخير، بال abonné ديالكم، بالتعاليق ديالكم اللي يخطيكم علينا يا ربي امين. فرحوا قلبنا بالدعوات الخير، بال abonné ديالكم، بالتعاليق ديالكم الطيبين الطيبين الغزالين كما كتفرحوني فيهم، الله يفرحكم يا ربي امين. وكنشكركم من اعماق قلبي من داخل. واللي اول مرة يشوف القناة ديالي وبغى ينضم عندي مرحبا بكم والف مرحبا فوق راسي. والناس القدام ديالي اللي يخطيكم عليا، راه نتوما تاج ديالي وانتوما الكل في الكل، اللي يخطيكم عليا يا ربي امين. غنوجدوا العصير ديالنا ان شاء الله باذن الله مع حليوه ولا اي حاجة اللي قسم الله، او مع فقيقصه او مع اي حاجة. قدمنا العصير ديالنا مع طريفه د الكيكه، وها هو كسكروت ديالنا العشية، والحمد لله الشكر لله، داكشي اللي قسم الله سبحانه وتعالى، الحمد لله والشكر لله عليه، اللهم لك الحمد، الحمد لله. فاحنا دائما من الحميدين والشاكرين، الحمد لله والشكر لله تعالى. هذا هو العصير ديالنا، وهذه هي العشية ديالنا وكسكروت ديالنا، والحمد لله على كل حال. حبيب ديالي ما نساوناش من الدعوات الخير، من ال abonné ديالكم، لهلا يخطيكم يا ربي امين. شكرا بزاف بزاف ليكم جميعا.